المهم الخوت لقيتونا شادين الطريق la ferraille. اليوم الحصيلة ضعيفة، يعني غير خنشه وحده ديال الالومنيوم ديال ال canette وخنشه ديال البلاستيك. غير هو باش مزيان ديتها بالبيكال هادي ماشي بالكاروسه، يعني دغيا دغيا غادي نوصل وفي نفس الوقت نمشي نكمل ال trajet ديالي باش نجمع القراعي ديال المناضه. يلا خليكم معنا. المهم الخوت حنا وصلنا la ferraille. المهم الدخلة الاولى لا الثانية الثالثة هي تندخل عليها. حامد قال لي ايوا انت شاد المغرب كامل وما حامدش الله. صافي عمر كاميرا ناضيه باش نبين. ها هي شتي ها انا درك بيتي ساعة الشمس. ها هي حط صبعك. بحال كان بغيتي تخرج الصور تخرجها منها واقيلا. مالها؟ قلت تكون قطع مع ال PC وداكشي. اييه هاكا هي دير. عطينا غير شوف الحاج. المهم الخوت جات 5 كيلو ديال الالومنيوم ديال ال canette و5 كيلو ديال البلاستيك، جات 750 ريال. المهم 750 ولا بلاش. المهم هاد 750 هي اللي خصني نصوب بها، نشري بها ال matériel باش نصوب هذوك اللعيبات اللي غيخصوني باش نبقى نرد ال canette، يعني ما نبقاش نزطم عليه، نردو produit. هادشي علاش بعت هادشي باش نشد 750 ونقاد فلوسها. المهم باقي راهي خاوية، غادي ما كاين حتى واحد. المهم الخوت دابا غادي نمشيو نقلبوا على القراعي، غادي ندوزو على lavage ونشوفوا القراعي. القراعي عندي فيهم مشكل خصني نحلو. ملي تتكون غادي وتتشوف شي كانيطه وتتوقف. ها هي ها هي ها هي ها هي. إيه. لقينا معاها قعد نسيطرو زائد كانيطه وحده اخرى.